السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. اليوم جبت لكم وصفة جدا رائعة اللي هي مكسيكان تاكوس، أكلة مكسيكية. هو طاكوس تاعهم يجو كيما هكا، يجو شابين بزاف ووصفة سريعة وبنينة. هنا عندي 150 غرام تاع فرينة، زدت عليهم 4 مغارفة صغيرة تاع الملح ونص مغرفة صغيرة تاع نوفا يعني خميرة الحلويات. خلطهم مليح نواشف كيما راكم تشوفوا مواد جافه. بعد نزيدوا عليهم هنايا حوالي 2 مغارف كبار تاع الزيت. راح نكتب لكم كيما العاده المقادير في صندوق الوصف كامل، يعني بالعبار شحال. خلطهم مليح هكاك شغل قد ما هذاك الزيت يدخل لنا في المواد الجافه. بعد نروحوا نزيدوا عليهم الماء. هذا خبز تورتيه، يعني كميه تاعه صغيره. هنا زيدوا عليهم حوالي ماشي نص كاس، قل من النص غير بشويه، يعني قل من النص غير بصباح هكا، ولا ما عادي ما دافي ما والو، ما من الحنفيه نورمال. تبغوا تشرو هذا الخبز هذا واجد ولا تبغوا ديروه في الدار كيما انا يا راني ندير فيه. صراحه هذه الكميه ما تعطيكمش بزاف، تعطيكم 5 خبز صغار شويه. ثم تبغوا تضعفوا الكميه ولا تبغوا تشروه واجد كيما تبغوا نتوما. صراحه يجي طري بزاف وبنين، يعني خدمته ماشي واعره ولا برك. قلت لكم الكميه تاعه يعني ما يعطيكمش بزاف. بعد هنا ندخلوا الماء مليح في العجينه تاعنا كيما راكم تلاحظوا. بعد نروح نخلطوها مليح بيدينا، نجمعوا كامل هذيك العجينه كيما راكم تشوفوا. من نشوفوا الفرينه دخلت مليح في العجينه تاعنا، نقعدوا نعجنوا فيها حتى نشوفوا العجينه كشغل ما تتلصقش في اليد، ما لازمش تكون تتلصق. تما كنحبسوا العجين تاعنا. من بعد ما تلمت لنا العجينه تاعنا ما باش تلصق لنا في اليد، راح نغطيها ونخليها تريح ربع ساعه. تحصلوا على تلقاهم، شوفوا ماش قاعد تلصق لي في يدي. غطاها بالورق الشفاف. من بعد نروحوا نخلوها تريح. في هذاك الوقت اللي تريح فيه نروحوا نوجدوا الحشو تاعنا. الحشو تاعنا يعني سهل ماشي حاجه صعيبه. هذه الوصفه جد بسيطه، مكوناتها كما راكم تشوفوا. حد الان مازال ما درناش حاجه هكا تكلف ولا. دروك هنا عندي حبه تاع بطاطا، كنت قشرتها مليح، غسلتها وخليتها يعني قطعتها كما راكم تشوفوا، خليتها تغلي. بعد ما فات عليها هنا ربع ساعه نروحوا نعجنوا العجينه تاعنا لمده دقيقه. كيف تشوفوا هنا العجينه تاعي راهي مريحه مليح، ماش كامل تلصق. بصراحه جات خفيفه بزاف وبنينه. كما تعرفوا الخبز تاع الطاكوس هذا ولا التورتيه راه ينباع غالي بزاف، بصراحه راه متوفر يعني في كل في السوبرات عفوا. تلقاوه بكل احجام، صغير متوسط ولا كبير، تلقاو كاع الاحجام راه متوفرين. برك تلقاو احيانا السعر تاعه يكون شويه غالي، على هذيك ماذا بكم زعما قلت لكم ديروه في الدار. من بعد ان شاء الله راح نحاول ندير فيديو سبيسيال على خبز التورتيه هذا، فيديو وحده برك. نحاول ندير لكم فيديو عليه ان شاء الله، وكميه تكون شويه اكثر من هذه ان شاء الله. دروك نروح نقسموا العجينه تاعنا 5 دوائر. نتوما الا بغيتوا ديروا كميه يعني اكثر من هاك، عفوا اقل من هكا، تقطعوا العجينه تاعكم على 2 ولا 3. الا بغيتوا زعما خبزات صغار وما كنتوش زعما بزاف في افراد العائله تاعكم. نحاولوا نديروهم نفس القياس هكا باش يجونا كيف كيف. شكلهم كوريات ما نخلهم لا يروحوا لا والو، يعني نخدموا بهم ديريكتوم. في هذا الوقت اللي راني ندير في الكوريات تاعي، انا راني دايره المقله تاعي تسخن شويه،
يعني لازم تكون تسخن قبل ما تطيبوهم واحد 3 دقائق هكا على نار تكون هاديه بزاف، ما تكونش النار قويه. نقصولها وخلوها شويه تحمى. نغطوا عليهم باش ما ينشفوش. من بعد هنا من الاحسن تستعملوا ورق الطهي كما راكم تشوفوا، استعملوا 2 ورقات وديروا عجينه تاعكم في الوسط هكا باش تساعدكم تحلوا العجينه تاعكم، لانه كون ديروها ديريكتوم في البوطاجي راح تتلصق، يعني تولي تلصق وما تجي ترفدوها الشكل تاعها كاع يخسر، يعني الشكل تاعها ما يوليش دائري. وهنا يسيو كيفاش تحلوها على شكل دائره، يعني ما غاديش تجين هكا دويره شغل بارفي، بصح حاولوا يعني ديروها دويره، ماشي زعما دويره نيشان بصح شويه. تقدروا مع تالي تانيك تقسموها بسيرسو ولا غير باش تحتفظوا على داك الشكل الدائري تاعها، ولا تقدروا ديروها بهذاك الجراره تاع البيتزا. هاد العمليه تساعدنا بزاف يعني كي نجو نحلو الخبز تاعنا، لانه كيما قلت لكم كون جيتو تحلوها ديريكت راحين تتلصق لكم. انا صراحه حبات الولا درتهم في البوطاجي ديريكت حليتهم، بصح لصقت لي وما جيت نحطها في المقله خسرت لي لا فورم تاعها، سما ما جاتنيش مليحه. على هذيك الحبات اللي بقاو لي درتهم بهذه الطريقه. وهنا السمك تاعها لازمش يكون غليظ بزاف، لازم يكون شويه رقيق، مش انك يكون رقيق بزاف باش من بعد كي طيب لكم ما طيب لكمش هكا بالخف وتولي تتكسر لكم الخبزه تاعكم. هذا القطر تاعها حوالي 15 ولا 12 هكا، ماشي بزاف، يعني ماشي لحق 20 سنتيم، يعني يجوا صغار بزاف الخبزه تاعنا. كما راكم تشوفوا هنايا مرروا لي توليك شغل هكا تتكمش لي خطره نعاود نسقمها. ونضغط على العجينه تاعي حتى تنتحل كامل. من بعد هنايا كي فرغتها وكملت راح نقلع على هذاك الورق. نروحو نحطوها في المقله طيب. نحاول كيفاش نسقمها هكا باش الشكل تاعها ما يكونش مخسر بزاف. كيما راهي بالبابي نروح نحطها في المقله ونحاول كيفاش نقلع هذاك البابي غير بشويه. نجيبو هذاك السباتول ولا حاجه تاع لوح، حاجه تساعدنا باش نقلعوا البابي تاعنا. هنا النار ما تكونش قويه بزاف، يعني تكون شويه متوسطه. حاولوا تقلبوها خطره على خطره هكا، يعني ما تقصحوهاش. من بعد كي يولوا ديركم فقاعات هكا وهذاك الفقاعات يولكم اللون تاعهم بني تما تقلعوه، يعني قعدوا غير تقلبوا فيها حتى طيب لكم. كيما راكم تشوفوا الفقاعات تاعي بداو يبانوا واللون تاعهم تحول اللون بني. هنا الخبزه تاعي راهي واجده كيما راكم تشوفوا. هذه الخبزه صيبه نورمال الثانيه هذه، لانه كنت نصور و الاسباس ماكش عندي على هذيك ولا يطفالي تليفون الكاميرا ولا تطفالي ونحس بروحي اني نصور. لا علينا. هنايا بعد ما البطاطا تاعي كانت غلات لي روح نرفسها دروك. هنا في هذه الوصفه المكسيكيه ما يديروهاش هكا بالبطاطا والطو، انا الصراحه زدت معاها الطو يعني غيرت في الوصفه. هنا درت البطاطا كما راكم تشوفوا، وهما يديروا في هذه الوصفه البصل يقطعوه شرائح يكونوا شويه غلاط، يكونوش رقاق بزاف. من بعد يديروهم في المقله مع شويه تاع لي زيبيس، وكالي يبغيها بالحار يعني يدير لها فلفل حار من الاحمر، يعني فلفل احمر حار. ومن بعد من هذاك البصل تاعنا يتقلى من شويه نروحو نديروه في البطاطا تاعنا، يعني نخلطوه مع البطاطا. انا ما درتش البصل
كيما قلت لكم غيرت في الوصفه، درت هنا شويه فلفل كحل، شويه ملح، تكثروش بزاف باش ما تجيكمش مالحه، وشويه تاع المعدنوس، هما تاني كديروا فيها المعدنوس. واللي بغيتو ديروا البصل في بلاصه الطون، انا درت عفوا في بلاصه البصل درت الطون. نتوما بغيتو ديروا الطون تقدروا ديروا البصل كيما قلت لكم. واللي يبغي الحار يقدر يزيد لي زيبيس حارين، انا صراحه ما نبغيش الحار. زدت عليه هنا طون تاع طوماطيش، صراحه عطاها بنه شابه بزاف. خلطوهم مليح كيما راكم تلاحظوا. بعد نروحو نحشو بها الخبز تاعنا. كيما شفتوا حد الان الوصفه تاعنا كانت سهله بزاف، ما فيهاش تعقيدات. صراحه البنه تاعها روعه، عجبتني بزاف البنه تاعها صراحه، وكنت حاسبتها تجي كاع هكا بنينه. دوماج يعني المقادير ما كانوش يعني بزاف، خرجت لي حاجه قليله برك. هنا الخبز تاعنا بعد موجود كيما راكم تشوفوه. شوفوا هنا ما يتكسر ما والو، برك اللي كنتو حليناه رقيق بزاف وطيبته اكثر من اللازم راح يتكسر معكم. هنايا تقدروا تزيدوا الكاتشب ولا المايونيز، انا درت ما كاش عندي، درت غير شويه فرماج طليتها هكا في الوجه. ديروا غير نص حبه يعني في الخبزه تاعكم، ديروا غير في النص، نطلو غير فرماج غير من جهه، يعني الحشو تاعنا راح نديرو فيه جهه واحده، من بعد باش هذيك الجهه الزوجه يعني نطووه، يعني راكم فاهميني. بعد نديرو البطاطا كيما راكم تشوفوا مع الطون هذاك. بعد نزيدو عليهم فرماج رابي اللي كنتو تبغوه نتوما، موتزاريلا ولا اي فرماج كان متوفر، ليسونسي يكون يذوب. انا استعملت هذا تاع البيتزا اللي مداري نخدم به. من بعد نروح نغلقوا الخبزه تاعنا، يعني غادي تولينا نص خبزه. تحصلوا على هذا الشكل في الاخير. وهنا كنت حاسبه تاني روحي نصور، وكيما قلت لكم يعني خطوه تاعها راهي باينه، كيما درت الاولى عاودتها. بعد درت شويه زبده في المقله وذوبتها، من بعد درت الخبزه تاعني يتحمروا هكا كيما راكم تشوفوا على الجهتين، نخليهم قد ما يتحمروا برك هذا مكان، وقد ما تاني كذاك الفرماج تاعنا يذوب. كيما راكم تشوفوا تحصلوا على هذا اللون شباب ذهبي. هنا صيبون نروح نقلع الخبزه تاعي راهي واجده. هذا هو الشكل النهائي كيما راكم تلاحظوا. الصراحه البنه تاعها جات كيما نقولوا احنا فور. المهم نتمنى تجربوا هذه الوصفه، يعني لانه تستحق هذه الوصفه تجربه، يعني صراحه مش بدون مجامله كيما يقولوا، جات بنينه بزاف. انتم تشوفوها بالبطاطا تقولوا ماشي بنينه، وسورتو الا كانت مغليه وكاع، بصح البنه تاعها جات فري شابه. ومام العجينه تاعها يعني ماشي قاصحه، طريه وفي نفس الوقت تقروش هكا شويه. الحشوه تاعنا تاني كانت بنينه. هذه وصفه تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تخلوا لي جيم، اشتراك في القناه. تلقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم.